بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما يحلاش الكلام غير بالصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين أوله وآخره. حبيت نكسر لكم الروتين وتشربوا معايا كاس تاي. أهلا وسهلا بكم، soyez les bienvenus، welcome. شاي جزائري إن شاء الله يعجبكم، شاي بالنعناع. تفضلوا معايا، كما يقولوا اللقمة الهنية تكفي 100. ربي يجعلها إن شاء الله جمعة خير، نهاركم ونهارنا سعيد مبارك. هذا إبريق الشاي. كاس التاي نتاعي اللي راح نشاركوه معايا ان شاء الله، وهذا كاس الماء اكيد، ومكسرات. اهلا وسهلا، تفضلوا معايا. لوز، pistache، جوز، acajou، فول سوداني ولا كاوكاو مجمر على الفحم. اي ما شاء الله فيه واحد البنه ما شاء الله. يبقى الفول السوداني الكاوكاو هو سلطان المائدة مع التاي، صح. وهذه هي الحاجة spéciale اللي قلت لكم عليها، راحة الحلقوم. هذا حلقوم simple، وانا نميل للحوايج simples بزاف، وعملت تغيير ثاني، لقيت حلقوم يتباع مخدوم بالمكسرات. هذا اللي جاي هنا، شوفوا هذوك ثلاثة اللي الفوق، هذا مخدوم citron، وهنايا vert كي تاكلوها تحسوا لها بالذوق فيه شوية حار، وهذا بال orange، ذوق البرتقال، ذوق الليمون، وذوق النعناع، صح. وهذا الحلقوم اللي هنايا حباته صغار، هذا مخدوم بالمكسرات. دوكا نوريكم العلبة نتاعو. هذا الحلقوم، هيا اللي يعرف هذه العلبة يخلينا اخبر في التعليقات. هاي اش مكتوب فيها؟ راحة الحلقوم. هذا حلقومي المفضل. وهنا لاني عرضتكم درت لكم قاعدة spéciale، جبت لكم حلقوم المكسرات لانكم تستاهلوا الخير وكل الخير يا وجوه الخير. Merci beaucoup، thank you so much. شكرا جزيلا على الدعم، على الاشتراك، subscribe، على المشاركة. دائما تعملوا لي share، ربي يحفظكم ان شاء الله. شكرا على التعليقات الجميلة. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. صح، نشربوا مع بعضنا كاس تاي. اذا كنتوا رايحين تشربوا، وشوفوا الكاس تاعي تاع التاي فيه les diamants. اوه ما شاء الله diamant vrai، نتوما هما ال diamant تاعي. ربي يحفظكم ان شاء الله، الله لا يحرمني منكم ويجعلكم ان شاء الله فالزين دائما في حياتي يا رب. ها كيما راكم تشوفوا حبايب قلبي. بسم الله. اي ما شاء الله، تشربوا معايا، تفضلوا بالصحة والهنا والراحة على قلبي وعلى قلبكم. الله يسعدنا أجمعين يا رب العالمين. وما ننساوش اللمسة الأخيرة، نعناع نعناع أمي، ربي يحفظها لي ويبارك في عمرها يا رب يا رب يا رب. لهنا الحلقوم مغلفين، وهذا صغير تاع المكسرات بالنشاء، وهذاك بالسكر البودر يعني الرطب. ها نديروا اللمسة الأخيرة تاع النعناع. اي ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. نصيحة مني لكم، إذا كنتوا رايحين تشربوا التاي مع الحلقوم هاو حلو، اشربوه sec بلا هذاك، بلا ما تضيفوا له اي اضافه حلوة، سكر ولا عسل ولا. احسن. ديما الواحد يحاول يحافظ على صحته، ربي يدوم علينا نعمه الصحة والعافية. يلا نشرب انايا منه شوية هكذا، راكم شربتوا معايا. ايه الله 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 الله، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. ننصحكم انكم تعملوا هذا التاي وتاكلوا معاه اكيد الراحة تاع الحلطوم. بسم الله. ذوق ما نقول لكمش، ما شاء الله. شهيتكم في الجنة، ربي يحفظكم ان شاء الله، ونشوفكم على خير يا وجوه الخير. مع راحة الحلقوم ما شاء الله. جربوها وغادي يعجبكم بزاف بزاف بزاف. تهلاو في رواحكم ونشوفكم على خير يا وجوه الخير. ونهديلكم، واش نهديلكم الحلقوم؟ يلا نهديلكم مع كاس التاي هذا الحلقومه ذوق.